خوت، السلام عليكم. الضجة اللي نايضه دابا في المواقع التواصل الاجتماعي ديال بغات الوقت، بغات الوقت، الوقت بغات الزينة، بغات يحلوا الزينة. لا راه ما سميتهاش الزينة، سميتها العلاقة الرضائيه، يعني ممكن الانسان يدير ما بغا. الشريف سي محمد سميتها الزينة وحرمها الله عز وجل. ما نضحكوش راسنا بالهضره الخاويه، سميتها الزينة ومذكوره في القران وحرم الله سبحانه وتعالى. لا ما تخرجوا لنا شي حاجة اللي ما كايناش. ما بان لكم عاد شي هو اللي بان لكم، جيتو من الاخر نايضين الفنانين، نايضين كيزيدوا يدعموا الوقت. ما بغاتش التفاهة، الوقت بغات الشباب فين يخدموا، الوقت بغات مدارس، الوقت بغات سبيطارات في اعلى مستوى. كتمشي للسبيطار دابا على شوكه كتلقى جالس، والله لا داها فيك شي واحد وما كنت انت فلان اولا جاي من طرف فلان اولا عندك فلوسك، ما يتسوق لك حتى واحد، جلس تما تموت. شحال ديال الحالات كنشوفوا حاليا دابا كيطيحوا في المواقع التواصل الاجتماعي، شحال ديال الحالات. لكن لا، حنا ما عزيزش علينا نشوفوا الواقع، نهضروا على شي حاجة اللي هي واقعه باش نصلحوا بها بلادنا، ما عزيزش علينا. عز علينا نشوفوا شي حاجة اللي هو خاوي، شوفوا حق هذا زنا مع هادي، هذا دار مع هذا، هذا سرق لهذا، هذا دار لهذا. هادشي راه كامل كيوقع في بلادنا، راه كنسيئوا السمعة ديال البلاد ديالنا. نتوما اللي ناضي كتهضروا بغاتها الوقت، طلعوا للباديه، طلعوا للاجبال الاطلس، طلعوا للباديات، الباديات اللي هما بعاد. شوفوا شحال ديال الكيلومترات كيضربوا الشباب عا باش يمشيو للمدارس. وقت الشتاء الطريق كتقطع عليهم. هادشي ما تيشوفوش، تيوريوناش الحقيقة. الوقت ما بغاتش هادشي، ما بغاتش المراة البادية، المراة اللي عايشه في البادية راه كضرب مع شحال من كيلومتر باش كتجيب جغمه ديال الماء. نتوما لاقين كلشي موجود، اشنو نديرو؟ انوض نبقى نعمرو البنادم الخوار خاوي في راسو. هادشي اللي بان ليكم. اوعى شوية، بحال الكل عندنا الوعي. الانسان ملي كيقول واحد الحاجة كنهضروا حنا بحرقه على البلاد ديالنا وعلى هاد الناس اللي محتاجين. راه حالنا اليوم يدمي القلوب الا من رحم ربي. كتلقى الاخ ما كيهضرش مع خوه، كتلقى الاخ باغي ينصب لخوه باي طريقه، كتلقى الابن كيضرب الام ديالو، كيدخل في حاله السكر، في واحد الحالة اللي هي هادشي ما كتشوفوهش. هادشي هو خصو يبان لينا. نشوفوا الشباب ديالنا اليوم، نشوفوا اليوم المراكز ديال الخدمة، شوفوا الحوايج اللي محتاجين الشباب اليوم، فين يخدم، الصحة ديالو، اللبس ديالو، الاكل ديالو. نشوفوا شي حاجة اللي هي، نشوفوا الدين ديالنا بعدا، نديروا شي حاجة اللي تنفع بها، اللي تنفع بها الانسان. الله يصلح الحال، الله يصلح الحال وصافي. اما حالنا اليوم كنضحكوا علينا وحدين اخرين، ما كيلقاو ما يديروا، كينوضوا لنا البلاله حقا ما بين الدول العربية، المغرب الجزائر، المغرب مصر، المغرب. هذاك راه خوتنا، بغيتو ولا كرهتو خوت. حنا راه خوت في الاسلام، كتجمعنا شريعة واحدة ودين واحد، كتجمعنا لا اله الا الله محمد رسول الله. راه قبله وحده كتجمعنا. كنشوفو حنا على الخاويه عامرة كاع ما كنطلو فيها، ما كنشوفوهاش. وملي كتنوض تقول شي كلمة ديال الحق، كاينوا ديك الناس اللي ما عندهم ما يدير، كلشي راه عارف. الله يصلح الحال، الله يصلح حالنا اليوم وصافي. ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يصلح الحال. السلام عليكم.